اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنكمل هنا اسئله امتحان الاملي اكزامينيشن، وعندي هنا هو سؤال بيقول واحده عندها 38 سنه جات للاوت بيشنت كلينيك بلمب في الايه، لمب في الليفت سايد اوف ذا نيك. كان معاها ويت لوس وانوركسيا وماليز وبروفيوس سويتنج مينلي ات نايت. طبعا لما الاقي الكومباينيشن ده ماس هنا واعراض نايت فيفر، نايت سويتس وانوركسيا وماليز وويت لوس، كل دي تمشي ممكن مع تبركلس ليمفادينايتس. وده اللي حصل اكزامينيشن، لقينا سيستيك مايدلي تندر سويلنج، بتبقى مايدلي تندر فعلا لانها مش اكيوت ابسس بستاف. دي تبركلوز تبقى usually mildly tender along with anterior border of left sternomastoid muscle. اتشخص كولر ابسس اللي هو ليمفادينوباثي بسبب توبركلوزس في المنطقه دي، فمنطقه الايه كولا بتاعها فسميت ايه كولر ايه ابسس، منطقه الايه الناك هنا اهوت. was suspected وعملوا aspiration وبيوبسي وسيتولوجي confirmed diagnosis يعني انها tuberculous lymphadenopathy. Which of the following chemotherapy regimes is more suitable for this case؟ وكلمة كيموثيرابي صح هنا، لأن أي كيميكال بيستخدم في العلاج بيسمى كأنتي بايوتيك أو غيره كيموثيرابي، مش شرط أنتي كانسر يعني. فالتعبير علميا صح 100% وطبيا. فحاطط مجموعة أدوية طبعا بإيه هنا هو يقول لي سيبرو ملوش علاقة هنا بالتوبركلوزس. الليفوفلوكساسين برضو موضوعات بعيدة جدا. إريثرومايسين الكومباينيشن اللي هو يعني يقينا في التبركلوزس واضح، وفي علاجه اللي هم الثلاثه الكبار المتوحشين في علاج التي بي اللي هم ريفامبيسين وايزونيازايد وايه وبايرازينامايد. الثلاثه دول مع بعض كومباينيشن كيموثيرابي للتي بي، الثلاثه مع بعض هو اهم حاجه في الكفرج. ما نديش واحده بس عشان ما يحصلش ريزيستنس. فبندي ريفامبيسين ايزونيازايد اللي هو اي ان اتش وبايرازين ايه امايد. ثلاثه رهاب في التوبركلوزس. وبالنسبه للكولر ستاد ابسس ده عباره عن زي ما قلنا تبركلس ليمفادينايتس. ادي الصوره ايه له اهو بالمنظر ده، شايفين ادي التبركلس ليمفادينايتس اهي. It's the most common form of tuberculosis infections that appears outside lungs. يعني أشهر حاجة بره الرئتين أو اللنجز هو الكولر أبسس ده اللي هو tuberculosis lymphadenitis بالتي بي. It's popularly known as collar stud abscess، معروف بالاسم ده due to its proximity للكولر بون او اللي هي الايه الكلافيكل. فهي المنطقه هنا قرب الكولر بون اللي هي الكلافيكل ومنطقه في الرقبه هنا اهوت، فسمي ايه كولر ستاد ابسس. لكن هو عباره عن تبركلس ليمفادينايتس بتتعالج زي ما شفنا بالريفامبيسين والايزونيازايد والبايرازينامايد. هنا السؤال على الترايكوموناس فاجيناليس بيقول كل ده سليم ما عدا اكسبت، وحاطط بقى maybe sexually transmitted طبعا. Most patients having trichomonas vaginalis have symptoms. تمام. The disease may cause vulval itching فعلا. Unlike bacterial vaginos, metronidazole is ineffective therapy. طبعا دي الإجابة الغلط، هو ده اللي عاوزها. هو عاوز ايه الغلط؟ الغلط دي لأن المترونيدازول ده أحسن ايه علاج ليها. يعني هنا بقول لك the most common treatment of trichomonas vaginalis even for pregnant women is to swallow 1 megadose of either metronidazole او ايه تينيدازول. فهو هنا هوت لما بيسال هنا هوت ويقول لي ان هو المترونيدازول او فلاجيل is ineffective، طبعا دي الاجابه الغلط. فالغلطه هنا والاجابه الغلط اللي هي unlike bacterial vaginos metronidazole is ineffective therapy في الترايكوموناس فاجيناليس. ده الكلام ده غلط، لانه هو العلاج الرئيسي ايه لها كما ايه ذكرنا مترونيدازول في علاج الترايكوموناس ايه فاجيناليس اللي هو الفلاجيل، او التينيدازول ده اخوه او ابن عمه نقدر نقول. Which of the following about blood transfusion are false؟ هو حطت مجموعة أشياء عديدة على الترانسفيوجن. هيموجلوبين ليفل 6 or less is now considered a typical indication للبلاد transfusion. هو عاوز الإجابة الفولس. الفريش frozen plasma is considered as the first line therapy in coagulopathic hemorrhage. فعلا بنستخدم الفريش فروزن بلازما دي كأساس دلوقتي في الكواجيولوباثيك هيموريج عشان نسبلمنت العيان بالميسنج كواجيوليشن فاكتورز.
الكرايوبريسيبيتيت is useful in low fibrinogen status and in factor VIII deficiency. مظبوط الكلام ده. platelets have shelf half life of 3 weeks. الكلام ده غلط 100%، لان الشيلف هاف لايفز بتاعت البليتلتس تبقى 1 to 3 days مش 1 to 3 weeks. فهي دي البليتلتس اهيت اقصى حاجه ليها 1 to 3 days. فيوم ما يقول لي البليتلتس هاف لايف على الشيلف 3 ويكس، الكلام ده غلط تماما، معناها خلاص باظت او فسدت ما تنفعش. فمهم قوي المعلومه دي. الشيلف هاف لايف بتاع البليتلتس ما هياش 3 ويكس، قلنا 1 to 3 days كما وصفنا هنا اهوت. 38-year-old woman presents بسويلنج في الرايت جروين، حوالي 3 سم في 3 سم في منطقة الرايت جروين. It has been present for several months and has slowly enlarged in size. بدأت تجرو في المنطقة الجروين. On examination there was soft non-tender swelling في الرايت جروين كريس. يعني soft و non-tender، يعني مش lymphadenopathy adenitis. دي حاجة هتدخل في احتمالات محدودة. which has a positive cuff impulse. لما يقول cuff impulse في احتمال hernia. it does not reduce in the standing position. بس هي ما بتختفيش بالستاندing position but disappears on lying spine. يعني العيانة بتنام supine بتختفي تماما وترجع تاني تكبر او تبان وهي ستاندنج. يعني ما بتختفيش وهي ستاندنج، تختفي بس وهي نايمه راقده. دي ما تمشيش مع الهيرنيا، ما بتختفيش الهيرنيا والعيان نايم. الحاجه اللي هي الموست لايكلي دايجنوز؟ الحقيقه الحاجه اللي تختفي والعيان سوباين كده وترجع تظهر تاني وهو ستاندنج اب ومعاه كاف امبلس في هذا المكان، ان يكون حاجه اسمها سافينا فيريكس. السافينا فيريكس هنا اهوت اللي هي دايلاتيشن بيبقى في الفينز كومون مع الفاريكوزيتس الكبيره، وتبص تلاقيه موجود في ممكن منطقه الجروين اريا في الفيمورال فين او السافيناس فين. السافينا فيريكس ده عباره عن دايلاتيشن في السافيناس فين at its junction مع الفيمورال فين. يعني هم في المنطقه دهيت وبتبقى فيري سوفت لانه فينس يعني فين دايليتد كانه فاريكوستي، فبيبقى فيري سوفت and disappears completely on palpation. مجرد لمسه كده ده فين بيتفعس في ثانيه والدم يخرج منه. or if the patient lies down، فما بقاش في الجرافيتي لاي داون يختفي على طول. غير الهيرنيا ممكن نشوفها برضو في الوضع ده. refilling when the patient stands up. It's also associated with cough impulse، بتبقى transmitted وممكن الواحد يحسها في المكان ده. ولكن الشيء الرائع هي مجرد تاتش واحده بيبقى بيختفي اي ضغطه كده اهوت، زائد في السوباين بوزيشن تختفي السافينا فيريكس. فهذه الماس اللي 3 في 3 سم ومديها بوزيتيف كاف امبلس، بس بتختفي في اللاينج بوزيشن والعيانه نايمه وترجع تظهر وهي ستاندنج. دي تيبيكال بتاع الفاريكوست دي اللي في السافيناس فين عند الجنكشن مع الفيمورال فين اللي هي السافينا فيريكس. زي الصور ديت تيبيكالي بنلاقيها في حالات الفاريكوستس الجامده.